السلام عليكم متتبعينا الكرام في حلقة جديدة من formation ديال l'Excel. بالنسبة للناس اللي مبتدئين واللي ما عمرهم شافوا l'Excel ولا اللي عارفينه وبغا يتعلموا شي حاجة جديدة ان شاء الله. كما في الاول درنا واحد التعريف مبسط على l'Excel، دابا غنشوفوا ان شاء الله نشوفوا la mise en forme ديال ال texte sur Excel، يعني كيفاش نقادو ال texte ديالنا، la mise en forme ديالها، واش باش l'alignement ديالها، واش نكبروها، نصغروها، نختاروا النوع ديال الكتابة ديالها، نديروا ليها ال couleur، نبدلوا ليها ال couleur. بزاف ديال الحوايج عندهم علاقة بال texte. اولا كما قلنا قبل، l'Excel كيتعرف بجوج ديال الحوايج اللي هما les colonnes و les lignes، وهذاك الالتقاء ديالهم هو ال cellule. غنسيبريمو هادو، نسيبريمو هاد ال texte عندنا في هاد ال cellule، ونديرو l'insertion ديال واحد ال texte في Excel. مازال حنا ما طراسيناش طابلو. هو l'Excel هو عبارة عن بزاف ديال les cellules، ولكن ما يكونوش مطراسين les tableaux، ما كيكونوش عندهم les bordures. دابا نجي هنا، نجي مثلا نقدر نبدا من هنا، كما نقدر نبدا من هنا، كما نقدر نبدا من هنا، ما كاينش مشكل. مثلا غنبدا الطابلو ديالي من هنا، نديرو مثلا شي exemple، مثلا nom، prénom، date date، ونديرو مثلا note. نجي هنا ندير la création ديال، نديرو هنا texte مثلا حميد، ايمن، كريم، سعيد، سعيد، نبيل. هنا ماشي nom، هنا prénom، نرومبلاسيو هادي، نديرو هنا prénom. نجي هنا ندير le nom. Une fois كنكليكي على cellule راه كنقدر نكتب فيها، soit يا كي كنكليكي عليها او كنكتب ال clavier نيشان، soit كن double clic فيها باش يعطيني la main باش نقدر نكتب فيها. نجيو le prénom، le nom، نجيو نديرو علوي، كريمي، خراز، سعيد باي، نبيل فرحان او نبيل شي سمية، نبيل كريمي. Après نشوفو la date، la date نكتبو على هاد la forme 10 2020. إلا كانت عندنا مثلا نفس la date، une fois كنكليكي هنا، كنجليسي ال souris ديالي هنايا، كتولي هاد ال format ديال هاد ال plus noir، نقدر نديبليكي ال texte اللي كاينه في هاديك ال cellule. انا مثلا 15، 16، 17، 18 et 20. هادي ال texte ديالي، ال texte ديالي مازال ما مقاداش، يعني درت غير la saisie ديالها normal. غنجي مثلا نقاد ال texte ديالي، غنجي هنا مثلا sélection. Une fois باش نابليكي واحد la mise en forme على واحد ال cellule خصني نسيليكسيونيها. مثلا بغيت نابليكي غير على هاد C 4، خصني نسيليكسيوني هاد C 4، ندير هاد sélectionnement ديال C 4، ابليكي عليها. هنا كاينين les fonctionnalités ديال la mise en forme، هادو خاصين كاملين، خاصين غير بال texte، البلاصة كاملة خاصها غير بال texte. مثلا غناخد هاد la ligne كاملة، نرجعها en gras و ندير ليها l'alignement ديالها، نسونطريها. لا، نشوفو l'alignement من بعد ان شاء الله. انا نشوفو دابا غير la mise en forme. نديرو en gras وغادي نبدلو ليها ال couleur ديالها، مثلا الروج. مثلا غنجيو لهنا les prénoms عاوتاني، نكبرو مثلا هادي نكبروها. هنا كنختارو ال type ديال الكتابة ديال ال texte ديالنا. مثلا هنا pour agrandir هذاك ال texte ديالنا. من بعد ان شاء الله مثلا تقدر يا كتكليكي على هاد les icônes باش agrandir ال texte، ولا كتسيليكسيوني مثلا واحد la numéro، واحد la taille ديال ال texte. نشوفو مثلا هنا gras italique، إذا هنا gras ولا italique souligné مثلا. مثلا ال texte ديال la date. يعني هنا une fois مع الوقت غتولي انت تكتشف حوايج جداد. كل ما مثلا وقفتي على شي fonctionnalité جديده غادي تكتشفها، غادي تحاول تقلب عليها هنا وغادي تكتشفها وتولي تخدم بها. هنا كما شفنا دابا، شفنا la mise en forme ديال ال texte اللي هي كاينه هنايا في accueil، menu accueil، وكاينه هنا في هاد la partie هنا. كما شفتوا درنا l'insertion ديال ال texte ديالنا، سيزيناها، après بدينا تنابليكيو عليها des mises en forme، يعني format كل مثلا كل ligne ولا كل cellule ولا. une fois كنسيليكسيوني ديك la partie اللي باغي، كنقدر نابليكي عليها واحد ال format، واحد ال type ديال ال format. شكرا للتتبع ديالكم. في الحلقه شفنا la mise en forme و la mise en forme du texte. ان شاء الله نتلاقاو في الحلقه الثالثه، كونوا في الموعد ان شاء الله. ما تنساوش subscribe و like. شكرا جزيلا.